السلام عليكم في فيديو جديد. اليوم باش نحكوا على اخبار وميركاتو التراجي الرياضي التونسي. ما تنساوش اللايك والابوني وتفعيل الجرس. من غير ما نطولوا عليكم خلينا نبدو. حمزة رفيعة واخيرا يقبل صفقة التراجي بعد فترة طويلة. اللاعب يقبل العرض، واللي اللاعب ان شاء الله باش يعاون التراجي برشا في الشامبيونز ليج، خاصة انه ما يتصنفش كاجنبي وبطبيعة باش يكون اساسي في البطولة التونسية. بكار سوزو اللاعب الجامبي اللي عمره 17 سنة يتقبل بشكل أساسي في التراجي، ونلقاوه لاعب زوز مباريات مسجل فيهم زوز أهداف. لاعب متميز برشا في الهجوم، والتراجي باش تستحقوا برشا في الشامبيونز ليج. رائد بوشنيب من الممكن انه يتم اعارته لزوز في رقم البطولة التونسية، واللي هما اتحاد بنقردين وتراجي جرجيس، وزيدا فما ايكيب قطرية تحب تعير اللاعب. يوسف المسيكني باش يكون اساسي ضد اتحاد بنقرديان، وللعلم انه اللاعب سجل زوز اهداف في المباراة الودية الاخر، وبصفة رسمية باش يكون اساسي في مباراة البطولة. أسامة بوقر بعد ما فسخ عقده مع التراجي، لاعب وصلوه زوز عروض من البطولة، واحد منهم من نجم السياح، وزاد عرض من الدوري العراقي وعرض من الدوري المصري. اللاعب فسخ عقده مع التراجي لأنه ماهوش قاعد ياخو في فرصته مع الفريق. للأسف إصابة دوغا، لكن فما مصادر تقول إنه باش يغيب 10 أيام كهو، إن شاء الله يرجع سالم للنادي. وهكا نكون وصلنا لآخر المقطع. ما تنسيوش اللايك والأبوني، وهذوما زوز فيديوهات على ميركاتو التراجي تنجموا تشوفوهم. ويلا باي تشاو.